ماما ولا بقيت معايا عليكي ولا حبيت القعده، انا بس. انت ايه؟ انت بتكدبي عليا علشانه. تعالي اتكلمي معايا، احكي لي يا بنتي. ولا عمري منعتك عنه؟ انا عمري منعته هو عنك؟ ده احنا كنا بنتحايل عليه علشان يجي يشوفك، بس خلاص هو ظهر. اتركن انا بقى، صح؟ ممكن كفايه؟ ولا حتى سالتيني انا حاسه بايه ولا ايه اللي حصل معاه؟ المشهد ده من مسلسل ميد تيرم بيبين لنا تأثير الانفصال على المراهق تحديدا. المراهق في مرحلة بيكون فيها وجهة نظر عن العلاقات. الأم والأب الغير واعيين لما بينفصلوا بيشوهوا مفهوم العلاقات عند ولادهم. ليه؟ لأنها بتتحول لمعركة، كل طرف فيهم عاوز تكون صورته أحسن عند ولاده من الطرف التاني، فيبتدي يشوه صورة الطرف التاني. فإيه اللي بيحصل للولاد؟ أمانهم النفسي بيتكسر. رقم 2 إن هو بيبقى عنده صعوبة في العلاقات وبيتشوه مفهومها عنده. ممكن ما يبقاش عايز يدخل في أي علاقة أصلا بعد كده عشان ما يحصلوش نفس اللي حصل لأهله. وممكن حاجة تانية يبقى سريع جدا في العلاقات، فياخد أي علاقة ويتعرض لصدمات كبيرة. الطفل الصغير مش بيبقى فاهم غير إن هو السبب في الطلاق، فطول الوقت بيبقى حاسس بالذنب. ومهما تقوله ماما هي اللي وحشة، بابا هو اللي وحش، هو كل اللي فهمه إنه أمان النفس اتكسر. بعد الطلاق نعمل إيه مع ولادنا علشان ما يتهزوش وعلشان يكونوا علاقات صحية بعد كده؟ أول حاجة بحسس ولادي إنهم مهمين ومحبوبين. تاني حاجة مش بحمله مشاعري، ما بحملوش فوق طاقته، يعني ما يبقاش هو السند بدل بابا. وما ينفعش يبقى هو طول الوقت بيسمعني وأنا بشتكي. ما ينفعش أحمله مشاعر فوق طاقته، يعني ما ينفعش طول الوقت أفضل أقول له أنا تعبانة، أنا مش قادرة على تربيتكم. خلينا متفقين إن إحنا كبار بما فيه الكفاية وأخدنا قرار الانفصال، لكن ابني ملوش ذنب. خلاص إحنا مش متفقين أو أيا كان سبب الانفصال، بس ولادي مسؤوليتي وأمانة قدام ربنا، وأول أمانة هتسئل عليها أمانه النفسي. سيب ابنك مع الوقت هو هيفهم لوحده مين غلطان ومين مش غلطان، ودي مش القضية الأساسية. المهم إني أفهمه إن دي تجربته في الحياة ويتعلم منها وما تشوهش صورة العلاقات في ذهنه. مهم كمان إني أسمع للمراهق واحترم مشاعره، وأيا كان اللي هيقولهولي أسمعه وأتفهمه وأحتويه.